مزيكا فام، الإذاعة الأولى في تونس. انتبه اشقال، انتبه اشقال. مرحبا هاج. صباح النور. مرحبا. على شنو باش نحكيو اليوم باش نمشيو لإيمانويل ماكرون باش نحكيو على حقوق الإنسان والإعلان العالمي لحقوق الإنسان اللي غدوة الذكرى متاعو من عام 48 تم تصحيح عليه في باريس. نحكيو على برشا مواضيع في الخصوص هذا، وخاصة في مشروع القانون اللي كانت تقدمت به الحكومة للبرلمان، واللي فيه أنه ممنوع مدى 24 ممنوع أنك تصور عامل الأمن مهما عمل، وهذا الحاجة اللي خلات برشا احتجاجات في الشارع. وقتها زجر الاعتداء الامنيين في زجر التصوير الامنيين الفرنسيين. فلا هكا تحكي عليه حتى في الإعلام الرسمي الفرنسي كما في قناة فرانس 24. بالفعل هو مأزق، والمظاهرات التي شاهدناها بالأمس عبرت تماما عن هذا المأزق. فالمظاهرات التي خرج فيها مئات الآلاف في باريس وفي مدن فرنسية أخرى من صحفيين، من جمعيات حقوقية، من فرنسيين بشكل عام، ضد مشروع قانون الأمن الشامل، وخاصة المادة 24 التي تقيد أو ترمي إلى تقييد نشر صور عناصر الشرطة. عبرت هذه المظاهرات بوضوح عن هذا المأزق. فنحن أمام مظاهرات خرجت ضد القانون وعلى وقع صور لعنف الشرطة خاصة. ولا دونك هذايا اللي قاعدين يظهروا عليه الفرنسيس حتى نهار السبت اللي تعدى، والحكومه اليوم في مأزق وقت اللي باش تعمل تعديلات على مشروع القانون هذايا في البرلمان، على خاطر حتى برشا نواب من حزب نتاع ماكرون هما بيدهم ضد مشروع القانون هذا. والحكايه هذيا زاده كانت تاكدت وقتها في اخر شهر نوفمبر اللي تعدى، وقتها المنتج الموسيقي ميشيل زيكلير اللي هو منتج وكان تعارك مع بوليسيه، خلطوا عليه للاستوديو نتاعو وضربوه وعملوا لاكريموجين في وسط الابارتمون. المشكله الفيديو نتاعو فوالا دونك هو عنده كاميرات سورفيونس في الاستوديو نتاعو. اذا كان ما كانش موجوده ما هبطوش التصاور هذوما، خاطر هما قالوا لي هو ضربهم وهو اللي كان اعتدى عليهم، ولكن الصور هذوما اثبتوا اللي هو وقتها مظلوم. قضية اعتداء عناصر الأمن على منتج موسيقي في باريس تتفاعل وتشغل الرأي العام الفرنسي. أفادت أن قاضي التحقيق وجه تهمة ارتكاب أعمال عنف متعمدة في حق المنتج الموسيقي ميشيل زيكلير والإدلاء بشهادات كاذبة، وأمر بحبس 2 من رجال الأمن المتورطين في هذه القضية. مثل هذا الحكم يعتبر نادرا في قضايا أعمال العنف الأخيرة التي ترتكبها قوات الأمن هنا في فرنسا. تعنيف المنتج الموسيقي ميشيل زيكلير باتت قضية رأي عام وطني، كما باتت رمزا لإفلات رجال الأمن من العقاب. ولا هذايا اللي صار في الشهر اللي تعدى. والبارح ماكرون يعتبر إصلاح هو الشرطة. سمحني هاجر جست فقط، يبدو أنه معناتها مش فقط قيم حقوق الإنسان اللي هي كونية يونيفرسال فقط، ولكن يبدو أنه الاعتداءات على حقوق الإنسان هي أيضا كونية كما حقوق الإنسان. معناتها اللي عجبني في الحكاية معناتها في فرنسا فإنه ماكرون كان موقفه واضح معناتها، وقال سكي سي باسي اندينيابل. معناتها كان واضح من الاول، ما قعدش يستنى لين كبرت الحكايه في نهارتها. معناتها دوما خرج الاخبار، دوما خرج الفيديو، طول عبر على الراي نتاعو وندد وقال يلزم يتحاسبوا وكل. احنا في تونس معناتها لينا فيديوهات راهو هذا يتسمى تفادليك، هذا اللي تحكي عليه انت بارابور الشرينه نحن. والبارح زاد حكى عليه، قال لازم هذا البارح اصلاح الشرطه الفرنسيه ضروره ملحه اليوم في فرنسا. ونهار السبت في المظاهرات اللي صاروا في برشا بلايص من الجمهوريه في فرنسا اصابه 67 عنصر من قوات الامن الفرنسيه، 48 منهم في باريس كهو. هذايا في المظاهرات، وبرشا شفنا اعمال عنف زاده وبرشا ناس كسرت في الشوارع. الغدوه كما قلنا الذكرى الاعلان العالمي لحقوق الانسان، واللي يتزامن زاده مع زياره الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي الى فرنسا، واللي كانوا برشا ناس وبرشا منظمات دوليه من بيناتهم هيومن رايتس واتش اللي كانت تستنى من ايمانويل ماكرون باش يحكي معاه في حقوق الانسان. ولكن ماكرون كان عنده موقف اخر من الموضوع هذا. نسمع شنو قال في البوان دو بريس اللي عملها مع الرئيس المصري. à ces désaccords, parce que je pense qu'il est plus efficace d'avoir une politique de dialogue exigeant qu'une politique de boycott qui viendrait réduire l'efficacité d'un de nos partenaires dans la lutte contre le terrorisme et pour la stabilité régionale.
ولا دونك قال اللي هو ما يربطش التعاون الاقتصادي مع مصر بحقوق الانسان، وبرشا ديزارتيكل هبطوا البارح اللي هما يقولوا لي فرونسي اكوز ماكرون داجير دو مانيير كونترير او دروا دو لوم. هيومن رايتس واتش زاده تندد بالكلام هذايا وقالت مش معقول ايمانويل ماكرون ما يحكيش على حقوق الانسان في دول على خاطر يبدا عنده معها تعاونات اقتصاديه. وبرشا زاده رجعوا لعلاقته مع تركيا، ونفس البوان دو بريس اللي صارت مع زيارة الرئيس التركي رجب طيب إردوغان وقتها فرنسا، ووقتها موقف إيمانويل ماكرون ما كانش كيما مع السيسي. Être extrêmement clair et direct, et c'est la nature, je crois, de la relation que nous avons. Sur la question des droits fondamentaux, nous avons aussi eu un échange bilatéral, en tête-à-tête, et je veux ici être extrêmement clair et direct. J'ai le plus profond respect et la pleine conscience des défis que vit aujourd'hui la Turquie. Nous avons ensuite des désaccords sur la vision qui est la nôtre des libertés individuelles dans ce contexte. Et nous l'avons abordé de manière très précise, et ça ne peut être abordé d'ailleurs que de manière précise. J'ai donc évoqué plusieurs cas au président Erdogan de manière extrêmement spécifique. Et je dois le dire, à 2 reprises par le passé, lorsqu'un journaliste et un étudiant en journalisme ont été emprisonnés en Turquie, ce dialogue a permis de trouver une issue qui a été favorable. Et j'ai mentionné le cas de plusieurs dirigeants, d'ONG et des journalistes, et sur des journalistes qu'ils soutenaient. J'ai transmis la liste au président Erdogan. زاد حكاوا على زيارته للصين، وفرنسا عندها تعاون اقتصادي كبير مع الصين. وقتها قالوا منظمات حقوق الانسان واهمهم هيومن رايتس واتش كيفاش ما يحكيش في الصين على برشا ناس قاعدين يتعرضوا لمظالم تتعلق بحقوق الانسان. فقال انا كما ما نحبش انا شكون يعطيني دروس، ما نعطيش انا دروس لقاده اخرين، ولكن نشوفوه مع دول يعطي دروس، مع دول اخرى ما يعطيش دروس في نفس النقطه اللي هي تتعلق بحقوق الانسان. وهذا كل يتزامن كما قلنا غدوه ذكرى الإعلان العالمي لحقوق الإنسان. يعطيك الصحة هجرة من الموضوع. معناتها أنا يذكرني في زيارة القذافي لباريس وقتها كان ساركوزي رئيس. شوف الصدف جاء زار باريس القذافي نهار 10 ديسمبر كيف وعمل بوليميك كبيرة. عملوا له الخيمة وقتها عام في 2007 كيفاش يستضيف القذافي نهار 10 ديسمبر في باريس. بقى مسألة حقوق الإنسان خلي تكون عندنا المسألة واضحة. راهي الدول اللي يحدد في علاقاتها هي مصالح، راهو مصالحها قبل الباقي الكل. هذا هو. من بعد كيف مصالحها تتعارض مع نظام اللي معناتها ما يحترمش حقوق الإنسان، يستعملوا ورقة عدم احترام الحقوق الإنسان للضغط عليه، كما صاير مع تركيا مع إردوغان، ولا كما صار مع تونس سامحني في 2010 وقت اللي بعثوا السلاح وقتها. وقتاش يتحركوا للدفاع عن حقوق الإنسان في حالة التعارض هذاك، وإلا وقت تولي مصالحهم مهدة. شفنا احنا حتى كي نشوفوا مذكرات اوباما يقول لك انا كان وقتها ما نقفش مع الشعوب هذيك اللي طالب حقوق الانسان، الانظمه الجديده اللي باش تجي مانيش باش نجم نتعامل معاها وتولي مصالحي مهده. دونك معناتها الملخص هو انه ديما ما يحدد هو مصلحه الدول، ومساله حقوق الانسان هي مساله ان فاريابل داجوستومون. يقول لك انا في بلادي عندي حريه وعندي حقوق الانسان وعندي ديمقراطيه، الاخرين دبر روسهم. هذه جديد راوزة في فترة سابقة كان انه يا اخي هذوما نتاع حقوق الانسان نتاع الديمقراطية كانوا ينظروا لنا انه شعوب متخلفة وشعوب لا تستحق هذا. وفما حتى نظرية الاكسبسيون ميزولمان انه الاسلام والديمقراطية ما يركبوش والمسلمين ما همش نتاع الديمقراطية. هذا قاعد يتغير، ولكن رجعوا ديما انه احترام حقوق الانسان سي اون فاريابل في السياسة الخارجية للدول، ماهيش هي الاساس اللي تتبنى عليه السياسة الخارجية. فوالا هنا باش ناخذ الموضوع من زاويه الاخرى، مش من زاويه حقوق الانسان ولا لا، من كونيه الاعتداءات الامنيه. معناتها كونيه هذا معناتها حاجه كونيه معناتها عالميه موجوده في الولايات المتحده، ريت وكلات بعضها في جرة اعتداء امني على شخص كان ما تصورش ما كانش تصير عليه ما تصيرش عليه التعاطف هذا في العالم الكل. المهم انا نصور خاطرهم يحبوا بالقانون هذا مشروع قانون يمنعوا تصوير الامنيين. وديجا معناتها نزيدك حاجه انه في المظاهرات تاع نهار السبت فما صحفي مصور كلات ريحه وكسروا له خشمه في فرنسا خاطر قاعد يصور معناتها، والصحفيين محلاهم في فرنسا تآزروا مع بعضهم. تشوف معناتها تفرجت تابعتها مباشرة فانه كلهم شادين كاميرات نتاعهم، حتى حد صحفي ما هو قاعد يصور في المتظاهرين كلهم يصوروا كان في الامن كهو، معناتها شادين كاميرات وكان جهة الامن هنا نصوروا فيكم انتم كهو، والمتظاهرين ما نصوروا حتى شيء،
ودار معناتها حوار نتاع راهو أغزق قاعدين يكسروا ويخلعوا في ندرشنية. قالوا لا نحن نحبوا نصوروكم انتم، وهذه حريه التعبير اللي تبنت عليها جمهوريتهم في فرنسا، معناتها هما احرار، هذيك هي حريه التعبير، سي لا ريغل دو جو. كهو معناتها في العالم فما بعض التغييرات، فما انظمه معناتها تظهر ديمقراطيه لكن في داخلها هي انظمه بوليسيه. ما عرفتش شنو رايك؟ ما نعرفش في شكون تقصد، ولكن كل فرنسا امريكا كل معناتها، ولكن تحب تحكي لي على حقوق الانسان وانت تعمل حبوسات اسمها غوانتنامو، معناتها زاد سامحني ملا حقوق الانسان عامل هالي، ومن بعد تخرج تتبجح علينا فرنسا معناتها المجازر اللي قامت بها في بلادها ولا البر، ومن بعد تخرج تقول لا والله حقوق الانسان معناتها كمان مش هذاك. علاش هو راهو بالنسبه لهم حقوق الانسان ليه هو وللمواطنين نتاعو قبل كل شيء. لا وساعات حتى المواطنين نتاعهم زاد ما يبداو ما همش معهم، هي ما عندهم قضاء. راهو تشوف مثلا كيفاش مثلا تم ايقاف اللي اعتداوا على المنتج ولا غيره. ديما القضاء يتحرك لحمايه الحقوق والحريات. بقى ما يزيدش توهموا. بلا لحظه ما باش نوضح لكم حاجه. راه فما عمايل راهي تحصل، سمعنا بها تحصل لهنا، راهي حصلت في فرنسا في القضيه هذه. تعرف علاش توقفوا لسلامه مجرى القضيه. تعرف علاش القاضي الحاجه اللي ما تحكيتش من بعد انه القاضي قرر انه يوقفهم خاطر مارسوا نوع من الهرسله على لي تيموان. صحيح. هرسلوا لي تيموان، قالوا لهم ما تشهدوش، ما كانش تشوفوا واش نعملوا لكم واش نقدوا لكم وتشوفوا كل. يا اخي القاضي خذا قرار انه يوقفهم باش ما عادش يهرسلوا الشهود جمله. دونك هذاك القرار اللي كان خذا القاضي في الاتجاه هذا. مثلا هي حتى تحصل في ديمقراطيات شابه. يعطيك الصحة. يعيشك. مش بس حبيت نكمل في الاخر حتى في السياسه الخارجيه اللي تتبعها دول كما فرنسا فيما يتعلق بحقوق الانسان. وقت اللي صارت الحرب على اليمن وقتها حلوا في البلاتو نتاعهم يقولوا هل فما ابرياء يمنيين تقتلوا بسلاح فرنسي، على خاطر وقتها السعوديه شريت سلاح من عند فرنسا كما اليوم مصر تشري في سلاح من عند فرنسا. واضح. يعطيك الصحه هاجر، يعطيك الصحه اياد. بعد لحظات الموعد مع دقيقه حظر ضيف وخاصه الخرجه. انتبه اشقال. انتبه اشقال.